يوم ورا يوم والصناعة بتتطور، بداية من الصناعات البدائية لحد ما وصلنا للصروح العظيمة اللي موجودة دلوقتي. كل الصناعات دي كان وراها طموح وهدف وإيد مصرية شغالة وما بتقفش. بدعم الدولة للصناعات المحلية ومن قلب صعيد مصر ظهر كيان جديد وضع بصمته في مجال التبريد والتكييف في خلال سنوات قليلة. شركة الرضوان الدولية للصناعات الهندسية. كيان كبير بيتكون من مجموعة مصانع بتقوم بتصنيع الأجهزة المنزلية وغيرها من منتجات عالية الجودة وبنسبة تصنيع محلي تصل إلى 90%. والله هي الشركة مش فكرة، ولكن هي قصة كفاح وجهد وعمل من بداية ورشة الصيانة لحد الحمد لله ما كانت شركة بالحجم ده وبالكيان ده يعني. فهي ما كانش فكرة، ولكن هو كان إصرار على النجاح وإصرار على العمل من بداية شغلي كورشة صيانة. كان هم إن أنا أنجح وهم إن أنا أعمل شيء كبير، مش شرط كان يكون بالشكل ده. كان اللي يهمني إن أنا أنجح وإن أنا أكبر وإن أنا أعمل شيء ناجح، شيء يعني ينفعني وينفع أسرتي وينفع بلدي وينفع ديني. اتأسست شركة الرضوان الدولية للصناعات الهندسية في سنة 2008 في محافظة سوهاج، وبالتحديد في المنطقة الصناعية غرب جرجا، على مساحة 2000 متر مربع وعدد عمال ما يتخطاش 13 عامل. قابلتنا في بداية المشروع هنا يعني صعاب لا تتخيلها. يعني احنا جينا المكان ده هنا كانت صحراء، يعني ما فيش ميه نشربها، يعني اقل ما اقول لك يعني. ومع ذلك يعني كان الحمد لله يعني عندي اصرار ان احنا هننجح. كان اكبر معوق لينا كاستثمار كشركه في الصعيد كان عدم وجود ايدي عامله وموارد بشريه مدربه في محافظات الصعيد بالكامل وفي سوهاج تحديدا. التيم والشباب اللي موجودين معايا فيهم ناس كفاءات كثيره وناس كفء كتير، هم بقى اللي بيدربوا الاجيال الجديده بحيث ان احنا يعني نقدر نوفر الكوادر اللي احنا محتاجينها. طبعا احنا واجهنا هذه المشكله بان احنا وضعنا منظومه تدريب متكامله للشركه، وفعلا بنوصل لمرحله ان العاملين في الشركه سواء اداريين او فنيين او قيادات في الشركه بتتدرب هنا في الشركه بالكامل لحد ما توصل لاعلى اداء ليها، وفعلا احنا كوننا فريق عمل متكامل داخل الشركه. تيم العمل بتاعنا احنا بدأنا في الأول كان قبل ما يبقى مصنع يعني كان ب10 عمال، ال10 دول بقوا 20 30 50. الحمد لله احنا حاليا 200 عامل. أنا اسمي شادي محمد، رئيس قسم التبريد. بشتغل من 2011، ليا 9 سنين دلوقتي. أنا اسمي عمرو اسماعيل رمضان، رئيس قسم الاستانلس. بشتغل هنا من سنة 2010. أنا اسمي خالد محمد، شغال في شركة الرضوان 2019، فني تشكيل معادن. أنا أيمن إسماعيل السيد، فني تبريد وتكييف. أنا بشتغل من حوالي 10 سنين هنا. الوظيفة بتاعتي أن أنا أتابع كل جميع المراحل الموجودة هنا في القسم بتاعي. بوزع الفنيين للإنتاج
بقسم مراحل الإنتاج. شغال على معدة إرمكسان متخصصة في تشكيل المعادن. بشتغل في مرحلة اللحام والشحن. ربنا يقدرني واوصل ل 1000 و2005 و10. ده بالنسبه لي يعني هو الارقام اللي انا بعتبرها نجاح يعني في حد ذاتها يعني. والمشروع وقتها كان بيحتوي على خط إنتاج واحد لمبردات المياه. بس علشان التطوير الدائم والمستمر هو شعار الرضوان، على مدار 12 سنة وصلت مساحة المصنع إلى 10,000 متر مربع، وعمال يصل عددهم لفوق 200 عامل، و8 خطوط إنتاج، من أهمها مبردات مياه زمزم. احنا بدأنا سنة 2009 بمنتج واحد مبرد المياه، وعملنا منه أكثر من موديل. لما نقلنا هنا في المنطقه الصناعيه برضو كان مبرد الميه معانا، وبعدين بدانا نتوسع ستيب واحده واحده. مبرد المياه يعتبر اسرع مبرد تبريد في مصر، لان مبرد المياه ده نحن بنشتغل بيه بنظام التبريد المباشر اللي هو الدبل تيوب. الدبل تيوب ده اللي هو عباره عن ماسورتين داخل بعض، والماسورتين دول بيتم التبريد بأسرع وقت ممكن عن طريق تدفق المياه في داخل الماسورة ملامسة بجسم الماسورة الثانية. يعتبر المبرد الأكثر أمانا في مبردات المياه، لأن بيعتبر بيستخدم خامات صحية بداية من دخول المياه داخل الجهاز إلى خروج المياه عن طريق الحنفية. كلها خامات صحية، بنستخدم خامات بولي إيثيلين، ونحن واخدين شهادات فود جريت ان دي امن صحيا وغذائيا، ويعد برضك الاكثر امانا من الصدمات الكهربائيه. دايما اي جهاز في المناطق العامه بيكون عرضه لان ممكن يعمل ماس او يعمل مشكله مع العميل، فنحن عملنا عزل كامل لجميع الاجزاء الكهربائيه المتواجده داخل الجهاز، بحيث ان هو حتى ولو حصل فيه مشكله، وده شيء وارد في اي جهاز كهربائي او اي مكون كهربائي، فبالتالي المشكله دي ما تعملش تماس بجسم الخارجي وتعمل صدمه للعميل او تعمل تشكل للعميل. والنهارده في 2020 احنا بنشتغل على تسويق اكثر من 8 منتجات بجميع موديلاتها، من مبرد الميه للديسبنسر للتكييف الصحراوي، الاندور والاوت دور، الثلاجه الميني بار، ستاره الهواء، قعده الثلاجه، السلم، يعني بقيه الفاميلي بتاعنا يعني. التكييف الصحراوي المتنقل والمركزي كول اير وزمزم. أكتر لحظة مع دخول منتج جديد بينضم لعائلة الرضوان دي بتبقى أكتر لحظة كل العاملين بشركة الرضوان بيبقوا سعداء بالموضوع ده. أكتر منتج كنت سعيد بيه اللي هو التكييف الصحراوي يعني بصراحة ده كان إنجاز، يعني إن إحنا نعمل استنباط بالحجم ده والكم ده. هو دي يعني المنتج ده لما كان موجود على الخط وبدأ ينزل السوق، دي كانت أكتر لحظة سعيدة. إنما يعني أنا الحمد لله يعني اي منتج جديد بكون سعيد بيه. طبعا من اسعد اللحظات اللي مريت بيها من خلال عملي هو افتتاح خط التكييف الصحراوي، لان احنا اول شركه تصنع التكييف الصحراوي، وخصوصا التكييف الصحراوي المركزي في مصر والشرق الاوسط. وبتشمل قسمين، قسم الاندور والاوت دور. الاندور اللي هو التكييف المتنقل، والاوت دور اللي هو بيكون خارج المبنى. التكييف الاندور نحن بنتميز بيه اولا بنشتغل بخامات بيور بولي بروبلين، ثانيا بنشتغل بموتور مقاوم للميه، بحيث ان الموتور ده لو موجود جوه الميه بالكامل ما فيش اي ماس او اي كهرباء، وده بيدي عمر اطول للموتور. التبريد بتاعه تبريد عالي لاحتوائه على خلايا كرتونيه بمسامات 5 مللي. عندنا برضك تصميم المروحه فيها 7 ريشه، وده بتعمل عمليه تدفق اعلى للهواء وكميه هواء اكبر. طبعا ده تصميم نحن منفردين به. هو كل التكييفات المتواجده في السوق دي عباره عن 4 ريشه. ستاره هواء إيمرسون.
وتلاجة ميني بار أسيلة، والووتر ديسبنسر زمزم وأسيلة وإيجي. حاليا بنصنع المبرد والقاعدة والديسبنسر والتكييف الصحراوي والتكييف المركزي وستارة الهواء، وده غير قواعد التلاجات والغسالات وكمان سلالم البيت. مراحل الإنتاج. بأحدث الماكينات وخطوط الإنتاج المتطورة بتمر منتجات شركة الرضوان ب8 مراحل إنتاج. تدخل على خط الإنتاج تبدأ أول في مرحلة التقطيع، ثم مرحلة الفايبر ليزر، ثم مرحلة الدرفلة، ثم مرحلة التاني، ثم مرحلة التجميع. بعد كده تركيب المكونات بقى الكمبروسور، وبتكون طبعا في مراحل تاني بتبقى مغذية على خط الإنتاج نفسه اللي هو بيسموها مراحل التجهيز يعني. مرحلة التقطيع، ودي بيتم فيها تقطيع المواد الخام بالمقاسات اللي تناسب كل منتج. دي ماكينة كاتشو لينس لاين ماشين. الماكينة دي متخصصة في قطع الصاج بمقاسات مختلفة. الماكينة دي مكونة من 7 مراحل. أول مرحلة اليونو كولر. اليونو كولر ده بيتم تغذية الصاج فيه عن طريق رول. الرول ده بيكون وزنه حوالي 5 طن. أول ما بيوصل الصاج للسنسورات اللي فيه الاندكتيف بيوقف اليونو كولر اوتوماتيك. بعد كده في الان سي سيرفو فيدر. الان سي سيرفو رول فيدر ده بيتم تغذية الصاج فيه بناء على المقاس اللي خده من لوحة التحكم. بعد كده في مرحلة الشيرنج. الشيرنج ده مرحلة المقص، بيتم قص الصاج بناء على المقاس اللي خده. بعد كده آخر مرحلة اللي هي مرحلة السير، وبيتم نزول الصاج المقصوص على السير ده. دي ماكينة درفلة صناعة خصيصا لشركة الرضوان. الماكينة دي بتدي انطباع الجلد على الصاج وبتحفر لوجو الرضوان. الماكينة دي فيها ديجيتال كنترول، بيتحكم في الضغط وبيتحكم في سرعة الدرفين. مرحلة الفايبر ليزر والبنش، ودي تعتبر من أهم المراحل في خطوط الإنتاج، واللي بتتم بأحدث تكنولوجيا تقطيع موجودة في العالم. بفضل الله احنا عندنا احدث ماكينات في العالم في وسائل القطع يعني، اللي هو الفايبر ليزر، ودي احدث وسيله قطع في العالم. احنا عندنا ماكينتين منها. دي ماكينة فايبر ليزر كاتنج ماشين. الماكينة دي من شركة ADH. الماكينة دي بتتميز بان هي فيها 2 ورك تيبل. كل ورك تيبل بطول 3 متر في عرض 1.5 متر. الماكينة دي بتتميز بالليزر سورس بتاعها او الليزر جنريتور من قدرته 2000 واط. الماكينة دي بتتميز بان هي فيها اوتو فوكس واوتو كاليبريشن، وبتتميز كمان بدقة وجودة شعاع الليزر. دقة وجودة شعاع الليزر بيدوا أفضل جودة قطع. المكنة شغالة بكنترول سايب كات، ده الأفضل والأشهر عالميا. المكنة بتتميز بوجود ريموت كنترول وايرلس لسهولة التشغيل وسهولة التعامل مع الماكينة. ماكينة فايبر ليزر كاتنج ماشين. الماكينة دي من شركة جاليري ستار. الماكينة دي متخصصة في قطع وتشكيل المعادن، سواء صاج أو صاج مجلفن أو ستانلس ستيل أو كروم. الماكينة دي بتتميز بالليزر سورس. الليزر سورس من شركة IPG بقدرة 750 واط. دقة وجودة وكفاءة شعاع الليزر بيعطوا أفضل جودة قطع. والمكنة مزودة بوايرلس ريموت كنترول لسهولة التحكم في المكنة. جودة ودقة وكفاءة شعاع الليزر بيدوا أفضل جودة قطع للمعدن. دي ماكينة CNC بانش بريس من شركة المكسان. الماكينة دي مخصصة في قطع وتشكيل معادن. الماكينة دي فيها 5 محطات اوتو اندكس. الماكينة دي بتتميز بوجود اوتوماتيك كولينج سيستم واوتوماتيك لوبريكيشن سيستم. الماكينة دي بتتميز بوجود ورك تيبل بعرض 3 متر في 1.5 متر. مرحلة التنايات، ودي بيتم فيها تشكيل وتني المنتجات. دي ماكينة بريس بريك من شركة إرمكسان. دي تناية خاصة بتني الصاج.
الماكينه دي بتتميز بالدقه وسهوله التعامل. الماكينه دي بتتني الصاج بزوايا مختلفه، وبتوصل الدقه بتاعتها ان هي بتتني صاج لغايه 3 مللي. الماكينه مزوده بديجيتال كنترول خاص بيها. الديجيتال كنترول الخاص بيها بيتم عن طريق برمجه الزوايا المطلوبه والابعاد المطلوبه. الماكينه مزوده بهيدروليك كلامبنج سيستم اللي بيثبت الصاج قبل عمليه التني. الماكينه مزوده بمفتاح امان. دي ماكينه شير كاتنج. الماكينه دي من شركه ارمكسان. الماكينه دي عباره عن مقص. المقص ده مزود بديجيتال كنترول بيتم التحكم فيه عن طريق قص الصاج بمقاسات مختلفة. الماكينة دي مزودة بديجيتال كلامب سيستم، ده بيقوم بتثبيت الصاج قبل ما يتقص. الماكينة دي مزودة بزرار حماية ومزودة بزرار أمان. مرحلة التجميع، ودي بنجمع فيها الأجزاء اللي تم تجهيزها مسبقا واللي بتكون الشكل النهائي للمنتج. الناس اللي بتقول ان احنا بنجمع المنتجات ده هي هنا في المصنع وان احنا مش بنصنع، لا احنا صناعة عميقة. احنا بنصنع كل شيء يخص صناعتها هنا في كصناعة محلية، من عملية الحقن، من عملية شيت ميتال. بنسبة كبيرة بيبقى التصنيع 70% بيبقى تصنيع و30% بيبقى استيراد. طبعا الناس اللي بتقول ان احنا بنجمع، لا الكلام ده مش صحيح، بدليل ان المنتجات بتاعتنا هتلاقي النو هاو كله بتاعنا. مفيش منتج شبيه ليه بيتباع بره، يعني صورة طبق الاصل، الا لو كان المنتج الاصلي هيكون موجود بره. مرحلة الشحن، وفي المرحلة دي بنشحن الأجهزة بغاز الفريون بماكينة شحن أوتوماتيكية، وبكده تكون جاهزة للاختبار. دي ماكينة ديجيتال كنترول فلويد ستيشن. الماكينة دي بتشحن خاصة بشحن المبرد. الماكينة دي مزودة بنظام فاكيوم سيستم. الفاكيوم سيستم ده بيتم من خلاله عمل تيست المبرد من جميع اللحامات. الماكينة دي مزودة بنظام كاليبريشن سيستم بيتم من خلاله عمل كاليبريشن للشحنة. بيتم معايرة الشحنة إذا كان فيها زيادة أو نقص، بيتم معالجتها عن طريق المكنة أوتوماتيك. مرحلة الاختبار، ودي بيتم فيها اختبار جودة وكفاءة المنتج بكل دقة، والتأكد من وضع شهادة الضمان والسيريال وختم الجودة على كل جهاز قبل ما يتم توزيعه على المستهلك. قبل مرحلة التفنيش طبعا في الاختبار والجودة لكل منتج. قبل ما يطلع بيتجرب بالكامل وبيختبر بالكامل كل العناصر فيه، بياخد الموافقة بالجودة، بيتم عملية التغليف بعد كده، وثم دخول المنتج مخازن المنتج النهائي. مرحلة التغليف، بنقوم بتغليف المنتج بالشكل اللي بيضمن حمايته خلال عملية نقله أو تخزينه. وأخيراً مرحلة التخزين، ودي بيتم فيها تخزين المنتج في مخزن خاص بالشركة تمهيداً لدخوله مرحلة البيع والاستخدام. احنا عندنا إدارة تسويق. الإدارة دي هي بتتابع العملاء، بتتابع احتياجاتهم. احنا طبعا ما بنتعاملش مع العميل اللي هو الاند يوزر النهائي، المستهلك النهائي، ده احنا مش بنتعامل معاه، لان احنا مصنع. منتجاتنا بتنزل للاسواق، الماركتنج التجار دول طبعا متقسمين لفئات: تاجر كبير، تاجر متوسط، تاجر صغير. احنا في الرضوان الدولي للصناعات الهندسيه بنشتغل في مجال صناعه التبريد والتكييف، وبنتبع سياسه تسويقيه عن طريق فريق عمل محترف ومؤهل ان يقوم بعمليات التسويق من خلال المقابلات الشخصيه مع كبار التجار والموزعين، وعرض منتجاتنا عليهم وتوضيح اهم ما يميزها عن المنافسين. والله استراتيجيه التسويق احنا في الوقت الحالي بنعتمد على الدعايه على السوشيال ميديا وعلى التواصل مع شبكه الموزعين بتاعتنا. احنا عندنا شبكه موزعين الحمد لله على مستوى الجمهوريه. بنشتغل بالطرق التسويقيه الطبيعيه زي المطبوعات الورقيه، الفلايرز والبروشرز والكتالوجات للمنتجات الخاصة بنا والمصنعة لدينا، وبنواكب التطور الهائل في تكنولوجيا المعلومات، وبنشتغل من خلال مواقع البيع الإلكتروني ومن خلال مواقع السوشيال ميديا، لأن ده بقى عليه شريحة أكبر ومستهدف أعلى. أنا بقدم إيه للمستهلك؟ بقدم له الجودة والسعر، أعلى جودة بأقل سعر. الحمد لله احنا أسعارنا تنافسية في السوق.
بقدم له منتج مصري بمواصفات أوروبية، بقدم له ضمان 2 سنين. أما بالنسبة لإنتاج التكييف الصحراوي فبيمر بمراحل مختلفة عن باقي المنتجات. المرحلة الأولى هي مرحلة حقن المواد الخام البلاستيك داخل القوالب للوصول للشكل النهائي لأجزاء المنتج. بتبدأ طبعا من بره بالصناعات المغذية اللي هي مصانع تابعة لينا، اللي هي عملية حقن البلاستيك، ودي مصانع تابعة لينا برضه، شركات شقيقة يعني، وبتجينا المكونات من بره سواء أجزاء حقن البلاستيك أو الخامات. مؤمن جبريل رضوان، الرئيس التنفيذي للشؤون المالية والإدارية بشركة كيان للصناعات البلاستيكية. كيان بتورد القطع البلاستيكية للأجهزة الكهربائية اللي بتنتجها شركة الرضوان. وشركة كيان هي شركة خدمات مساندة لشركة الرضوان الدولية للصناعات الهندسية. تم البدء في تأسيس الشركة عام 2016 وتم الإنتاج الفعلي في عام 2018. حتى الآن حققت الشركة نتائج ممتازة. الإنتاج حالياً بنظام الوردية إلى الورديتين خلال الموسم، وإن شاء الله بنسعى إن إحنا نوصل لوقت عمل وإنتاج 24 ساعة خلال 24 ساعة. المرحلة الثانية هي مرحلة التجميع، ودي بيتم فيها تركيب وتجميع أجزاء التكييف بإيد عمال مدربين على خطوط إنتاج التكييف بمهارة عالية. أنا على الروبة شغال من 2005 لي 15 سنة بركب سقف وقرنبة. دي ماكينة بالانس ميجرنج ماشين. الماكينة دي مخصصة في ضبط اتزان الريشة. الماكينة مزودة بديجيتال كنترول بيتم من خلاله توضيح المكان المراد وضع الوزن اللي هيتم من خلاله ضبط اتزان الريشة فيه. الماكينة هي اللي بتحدد المكان والزاوية اللي هيتم من خلاله وضع الوزن اللي هيظبط اتزان الريشة. أنا وائل جبريل، فني تبريد وتكييف، بشتغل في شركة الرضوان من 2016. بعمل على المكنة دي اللي ظبط اتزان الريشة. دي ماكينة التراسونيك بلاستيك هولدر. الماكينة دي متخصصة في لحم البلاستيك عن طريق أشعة الالتراسونيك. الماكينة دي بتلحم البلاستيك بدون حرارة وبدون أشعة وبدون أي حاجة خالص. الماكينة دي مزودة بكنترول خاص بيها بيتم من خلاله تحديد الوقت الخاص باللحام ووقت التثبيت وقت الديلي تايم. الماكينة دي بتسهل عملية الإنتاج وسريعة جدا في الإنتاج، بالإضافة من إن هي جودتها عالية جدا واللحام البلاستيك بيكون بجودة عالية. المرحلة الثالثة مرحلة الاختبار، ودي أهم مرحلة لأنه بيتم فيها اختبار كفاءة المنتج علشان نتأكد من إنه خالي من أي عيوب تصنيع وإنه مطابق للمواصفات علشان يكون جاهز لتوزيعه في السوق المصري. أنا اسماعيل علي عبد الهادي، شغال في شركة الرضوان الدولية الهندسية من 2016 وداخل مرحلة في التفنيش. خدمة العملاء والصيانة. وعلشان هي أهم حاجة عندنا، الرضوان بتقدم لك خدمة الصيانة المتنقلة اللي بتجيلك لحد باب بيتك. الشركة برضو بتوفر خدمة ما بعد البيع لكل منتجات الشركة، ضمان لمدة 2 كاملين شاملين قطع الغيار والصيانة في مكان العمل. بنهتم جدا بخدمة ما بعد البيع، ده شيء بالنسبة لنا يعني
مهم جدا استجابه لطلب العميل لما يحصل اي شكوى في اي مكان. احنا بنتحرك على اي مشكله اي كانت في اي مكان في ربوع مصر العربيه. بمجرد ما العميل يحصل عنده شكوى بيتم التواصل معه بحد اقصى بيكون اسبوع، تكون في عربيه صيانه موجوده بفني مندوب للشركه بيقوم بعمليه الاصلاح لحين انتهاء المشكله. الخدمة مجانية لمدة 2 سنين كاملين، وقطع الغيار بتكون متوفرة لأي جهاز مدى الحياة. على مدار 12 سنة في السوق المصري كان هدفنا الأول والرئيسي هو تقديم أفضل جودة ممكنة وبأسعار منافسة، وده أدى إلى كسب ثقة عملائنا في أنحاء الجمهورية. رسالة الشركة هو إنتاج منتجات متميزة من مبردات مياه وتكييف صحراوي وثلاجة ميني بار وستارة هواء بأعلى جودة ممكنة وبأسعار منافسة، وخدمة ما بعد البيع بضمان عامان لكل المنتجات. نستهدف به السوق المصري أولا ثم أفريقيا ثانيا. بنهتم جدا دايما بالتطوير. احنا هنا شعار عندنا هنا تطوير الدائم والمستمر لكل شيء كل الوقت. يعني احنا بنطور كل حاجة في كل الوقت all the time. قدرت شركة الرضوان عن طريق تصنيع منتج مصري محلي بنسبة 90% إنها تحقق نسبة مبيعات متميزة في مجال الصناعات الهندسية. في عام 2019 حققنا معدل نمو بنسبة 20%. إن شاء الله هنرفع الطاقة الإنتاجية بنسبة 25% عن 2019. وتوقعات الشخصية إن احنا تزيد نسبة النمو ل 30%، وده نظرا لاستخدامنا التكنولوجيا الحديثة داخل مصانع الرضوان. وأثبتت الدراسات التسويقية إن منتج مبردات المياه حقق على استحواذ 80% من السوق المصري في مختلف أنحاء الجمهورية. والتكييف الصحراوي المتنقل تخطى ل 30%، والمستهدف الحالي للشركة 50%. والتكييف الصحراوي المركزي واللي بيعتبر أول منتج مصري يتم تصنيعه في مصر، وستارة الهواء بيسيطروا على 50% من السوق المصري في جميع محافظات مصر. أكيد في منافسة جديدة في السوق المحلي، وإحنا بنتغلب عليها كجهة تسويقية للشركة من خلال دراسة السوق ومتطلباته وعرض مميزات منتجات شركة الرضوان وتقديم خدمات بشكل أفضل. بالنسبة للتصدير احنا بالفعل بنصدر لبعض الدول، يعني كميات صغيرة كده على استحياء في البداية، ولكن أنا يهمني الأول السوق المحلي. السوق المحلي السوق المصري سوق كبير، سوق بيستهدفه العالم كله. احنا 100 مليون، يعني 100 مليون حد عايزين ياكلوا ويشربوا ويلبسوا ويتجوزوا ويخلفوا. 100 مليون ده سوق كبير، العالم كله بينظر له يعني انه سوق مهم. فطبعا مش منطقي يعني ان انا اتجه للسوق الخارجي وانا لسه ما غطيتش السوق الداخلي. يعني اهم تطورات الشركه هو بناء مصنع جديد في نفس المنطقه، في المنطقه الصناعيه غرب جرجا، على مساحه 5000 متر مربع. ولكن عندنا طموح ان شاء الله يعني ان احنا في افتتاح مصنع جديد ان شاء الله يعني قريبا باذن الله. يعني ولكن نصيحتي للشباب عامة الشباب يعني ان هو ينزل الشغل بدري. مش ينزل الشغل بدري يعني ينزل الصبح بدري، هو طبعا لازم ينزل الصبح بدري، ولكن يبدا الشغل في حياته بدري. يشتغل لو قدر من هو في اعدادي، من هو في ابتدائي، من هو في ثانوي. ما يستناش انا لسه هخلص تعليمي، ما يستناش انا لسه والله ده انا لسه معايا جيش، ده انا لسه بعد مش عارف ايه، ويبقى قاعد مستني الفرصه اللي هي فرصه عمر لما تجيله. لا صدقني فرصه العمر ما بتجيش، فرصه العمر انت بتروح تجيبها. يجرب يشتغل ان شاء الله حتى في بنزيمه، ان شاء الله يشتغل في سوبر ماركت، ان شاء الله يشتغل حتى عند يعني عجلاتي، عند ميكانيكي، في اي مجال في اي حته. صدقني دي هتفرق كتير مع الشباب. الشباب ينزل يشتغل في اي مجال، ينزل يشتغل بدري ويشتغل اي حاجه، ويبتدي بقى يدور على الشيء اللي بيحبه، يدور جوه نفسه، مش يدور في السوق، يدور جوه نفسه هو بيحب ايه، هو عايز ايه. كون هو بقى يفضل مستني او حلم حياته ان هو مش عارف يبقى ايه اصلا عشان الشغلانه دي بتكسب او عشان الشغلانه دي، يعني صدقني ده ما بيوصلش لحاجه. ولكن انا يعني ينزل يشتغل زي ما قلنا اي حاجه، ويدور جوه نفسه هو حابب ايه وهو عايز ايه، لحد ما يحط رجله على الطريق ده يقول انا ده طريقي،
ويكمل فيه ويبدع فيه صدقني هينجح، سواء هيكون من رواد الاعمال او سواء هيكون ناجح في عمله او في مجاله او في وظيفته. هو مش لازم كلنا نبقى رواد اعمال، ولكن يعني مهم انك انت تبقى ناجح في مكانك، مهم انك انت تبقى ناجح في وظيفتك وناجح في المكان اللي انت شغال فيه. ربنا قال وخلقنا الانسان في كبد، فالدنيا اصلا ما فيهاش راحه، السماء ماء لا تمطر ذهبا ولا فضه، يعني الدنيا بالكفاح وبالعمل يعني. الصناعة الحديثة هي المستقبل، علشان كده اتعاهدنا في الرضوان على العمل والكفاح والتطوير علشان ننهض بالصناعة المحلية ومنها النهوض بمصر أم الدنيا وبشبابها. وهنفضل دايما في الرضوان بإذن الله مستمرين في العطاء وتقديم منتجات متميزة ترضي عملائنا الكرام. تحيا الصناعة المصرية دقة ومتانة وعصرية مصنوعة بإيدين أولادنا مصرية 100%. تحيا الصناعة المصرية المصرية.